هاي، كيفكم اليوم؟ إن شاء الله كويسين. أنا اسمي ميلا، وفيديو اليوم راح أحكي لكم عن تجربتي الخاصة مع زملاء السكن. اليوم ثاني يوم أصور هذا الفيديو، لأنه أمس قلت بحاول أصور هذا الفيديو كذا فري ستايل من راسي من غير ما أجهز ولا شيء، وطلع فيديو من جد فاشل. فاليوم جيت جاهزة، شوفوني ما أشطرني، جيت بأسئلة وقلت بجاوب على بعض الأسئلة اللي أحس إنه ممكن الناس بيتسألوا عنها. كيف الحياة مع زملاء السكن؟ أنا جيت على كندا سنة 2007 وما كنت أعرف أي حد في البداية، ما كان عندي أهل ولا أصحاب ولا حد. فمن البداية اخترت إني أعيش في سكن جماعي. المدينة اللي أنا ساكنة فيها الحين اسمها مونتريال، وعندنا في جامعات وكليات كثيرة، فرنسية وإنجليزية، وبشكل عام بيجوا ناس من خارج كندا عشان يدرسوا هنا، لأنه سمعة الجامعات اللي عندنا كثير حلوة، وكمان تعتبر أرخص من بقية كندا. بسبب هذا الشيء المدينة مليان طلبة، وطبعا الطلبة ما عندهم فلوس إنه يعيشوا لحالهم، فظاهرة السكن المشترك منتشرة كثير عندنا. مش بس الطلاب عايشين في سكن اجتماعي، حتى الناس اللي في الثلاثينات وأحيانا في الأربعينات يختاروا إنهم يعيشوا مع ناس ثانيين علشان يقدروا يتقاسموا الإيجار والأشياء الثانية، لأنه المعيشة يعني تعتبر شوية غالية، فعلشان يقدروا يوفروا فلوسهم يختاروا إنهم يعيشوا مع ناس ثانيين. بس علشان تفهموا قديش عندي experience مع هذا الموضوع، تخيلوا أنا عشت مع 28 بنت مختلفة من 14 دولة مختلفة في 14 سنة اللي راحت. فإذا أي حد عنده experience في الموضوع هو أنا. يعني شيء خيالي، تخيلوا كم بنت جت وراحت وتعرفت عليهم وصار بيننا قصص. يعني كانت تجربة خطيرة بصراحة. بعض الأحيان كان حلو وبعض الأحيان ما كانش حلو. الناس تختلف، بعضهم كويسين وبعضهم لا، شيء طبيعي، فلازم تتأقلمي لكل هذه الأشياء. إيش دول البنات اللي عشت معاهم؟ كتبت هنا لستة كاملة حق البنات اللي سكنت معاهم. شوفوا لستة طويلة، فبقول لكم هم كانوا من وين. باكستان، مغرب، تونس، كندا، فرنسا، السودان، الصومال، الهند، إيطاليا، جزائر، ترينيداد، أستراليا، تايلاند، وكازاخستان. أكثر بنات عشت معاهم كانوا أجانب من كندا، طبعا لأنهم شائعين هنا، فكان أسهل شيء عندي إني ألاقي هذا الشيء. ومن ناحية بنات العرب، أكثر شيء سكنت مع بنات توانسة. سكنت مع 4 بنات تونسيات. بصراحة تجربتي معهم كانت كثير حلوة. البنات التونسيات ما شاء الله عليهم كثير نظيفات، محترمات، مؤدبات، كانوا جدا متعلمات، وبنات جدا جدا أذكياء، وما شاء الله يعني شخصياتهم كلهم كانوا حلوة. فكل بنت من البنات اللي سكنت معاهم علمتني وزادت في حياتي شيء إيجابي، فأنا ممتنة كثير لهم. إيش كان ديانات البنات اللي عشت معاهم؟ عشت مع بنات من كل الديانات، مسيحية، يهودية، بوذية، بنات بلا دين، وطبعا مسلمين. وما أقدر أقول كان في واحد أحسن من الثاني. بالنسبة لي كانوا كلهم زي بعض صراحة. الدين ما كانش له دور أو تأثير في حياتنا اليومية مع بعض، لأنه كل البنات اللي عشت معاهم كانوا بشكل عام يحترموا الاختلاف بيننا، ويحترموا أنه أنا ديني مسلم وهم دينهم غير، وما كان عندهم أي مشكلة. هل أنصح أنه تعيشوا مع غير المسلمين؟ بالعكس، أشجع أنه تعيشي مع بنات من ديانات ثانية، لأنه أنت ممكن تتعلمي شيء منهم، وهم كمان ممكن يتعلموا شيء منك، وكمان ممكن أنت تكوني سبب في تحسين نظرتهم للإسلام. السؤال اللي بعده هو كيف يأثر الثقافة على حياتكم اليومية كزملاء سكن؟ يعني تخيلي نفسك فجأة عايشة في البيت مع بنت ما قد شفتيها في حياتك، أكثر من بنت أحياناً، وجايين من باكراوندز مختلف، ديانات مختلفة، تفكير مختلف، أسلوب ترباية مختلفة، وفجأة حطوكم في نفس البيت وقالوا يلا تعايشوا. أكيد بتصير في اختلافات، بس أهم شيء إنه أنتي تفهمي إنه أنتي جاية بتفكيرك وهي جاية بتفكيرها، ولا واحد منكم صح ولا واحد منكم غلط، بس لازم تدوروا طريقة إنكم تتفاهموا وتحترموا بعض. لو أنتي احترمتي ثقافتها وما حسستيها إنه أنتي أحسن منها لأنه ثقافتك هكذا، ولا أنتي الصح وهي الغلط، ما يعني بيقل
نسبة المشاكل. أهم شيء في هذا النقطة هو الاحترام. لو تبادلتوا الاحترام مع بعض ما حيكون في مشاكل إن شاء الله. أحلى شيء يعجبني لما أعيش مع ناس من ديانات وثقافات مختلفة هو إنك تتعلمي أشياء كثيرة ما كنتيش تعرفيها، أكلات مختلفة، عادات مختلفة، يعني حتى طريقة الحياة مختلف. فحلو، يعني أنا فضولية أحب أعرف كيف الناس يعيشوا، فإني أعيش مع ناس كذا جداد كل سنة حد جديد، كل واحدة تجيب يعني أسلوبها وتجيب نوعية أكل، تجيب يعني تفكير مختلف. هذا كله يزيد علي يعني بشكل إيجابي لحياتي، أتعلم أشياء وأتثقف من ناحية، إذا فهمتي قصدي. إيش أصعب شيء في العيش مع زملاء السكن؟ أصعب شيء في العيش مع ناس هو إنه لازم تستحملوا بعض، حتى لو كانوا بنات من أحسن البنات وأنظف بنات وأكثر بنات محترمات، دايما يكون في حد يعني هيك ولا هيك، في أشياء كذا تزعجك عليهم، لأنه ما حد بيرفكت. أنت حتى ما حتكوني بيرفكت، أنت حتطفشي بهم، هم ما بيطفشوكي. أصعب شيء لما تعيشي مع ناس ثانيين هو إنك دايما لازم تكوني واعية إنك ما تأذيهم ولا تزعجيهم، وتنظفي وراكي. يعني ما تقدري ترجعي البيت تطبخي وتخلي صحونك وتمشي، لا، لازم في وقتها تنظفيها كامل وتنظفي المطبخ وتخلصي كل شيء وتتركي المطبخ نظيف للشخص الثاني لما يجي. حتى لو كنت تعبانة، حتى لو كنت مريضة، إيش ما كان يكون، احتراما للشخص الثاني، وعلشان يعني الأجواء في البيت تكون دايما كويسة لازم تعملي دورك. فيعني للكسلاء هذا الشيء بيكون صعب. الشيء الثاني الصعب هو لما يكون ناس من ثقافة مختلفة تماما وأسلوبهم جدا مختلف عنكم، خاصة لو ناس متربيين في بيت مش زي تربايتك، مثلا عندهم عادي إنه يرموا أشياء في الأرض ولا ما ينظفوا في نفس الوقت، وأنت متعودة في بيتكم دايما نظيف، يعني دايما تنظف وراكم. فهذه الاختلافات تسبب مشاكل كثيرة. كمان في صعوبات كثيرة ما بدخل في تفاصيلها، بس لو حابين تعرفوا أشياء ثانية كمان ممكن أعمل فيديو ثاني لهذا الشيء. السؤال اللي بعد هو إيش أكثر شيء أحب في العيش مع زملاء السكن؟ أحب إني أتعلم أشياء جديدة من كل بلاد، أحب الصداقات اللي تكونت مع البنات، أحب المشاكل اللي صارت معايا لأنه هذيك المشاكل كمان بينت لي أغلاطي وقدرت إني أتحسن وأكبر منها. أحب الأكلات المختلفة اللي البنات يطبخوها، وكمان يعجبني إنه أتعلم أشياء كثيرة من البنات، وبعض البنات كذا نتفق كثير، يعني حكينا مع بعض حلو، أحس يعوضوني عن نقص اشتياقي للأهل اللي أحسه دائما. وكمان حلو إنه ترجعي البيت وفي حد في البيت ويسأل عنك، ولو مريضة حد يعتني فيكي، ولو حزينة ممكن تحكي معاهم وكذا يواسوكي ويساعدوكي. وكمان في وقت فرحك أو عيد ميلادك كذا نجتمع ونسوي كيك مع بعض ونحتفل مع بعض، فنسوي أجواء مع بعض كذا ينسينا مشاكلنا في الحياة والضغوطات حق المدارس والشغل وكذا. فحلو هذا الشيء، ترجع البيت وتلاقي ناس حبوبين يعني مستعدين يعطوك ابتسامة في آخر اليوم. السؤال اللي بعده، هل أنا أفضل إني أعيش مع زملاء سكن أو أفضل إني أعيش لحالي؟ زي ما قلت لكم في بداية الفيديو، أنا صار لي 14 سنة ساكنة مع زملاء سكن، فأكيد الحين جاء وقت يعني من جد يعني خاطري إني أعيش لحالي أكيد. بس مع الأوضاع اللي صايرة ويعني مكبوتين في البيت صار لنا سنة الحين، حلو الحمد لله إني ساكنة مع ناس، لأنه لو كنت لحالي كان بيكون شوية اكتئاب. بس العيشة مع البنات مسهل عليا يعني حالتي النفسية، وحتى إحنا يعني قاعدين نسهل لبعض، نفضفض لبعض، نبكي لبعض. يعني الحمد لله بفضل الله، يعني السنة اللي راحت البنات الاثنين اللي ساكنين معايا من أحسن البنات اللي عاشوا معايا يعني في حياتي. هي واحدة من تونس وواحدة من تايلاند، كثير حبوبات كثير، فكثير فرحانة إنه هم ساكنين معايا في هذه الفترة. بس بشكل عام، وكمان الحلو لما تسكني مع ناس إنه توفري كثير في الإيجار، لأنه لو أنا بعيش لحالي في مكان ثاني يمكن أدفع 3 أو 4 مرات أكثر من الإيجار اللي أنا بدفعه هنا. فهذا الشيء كمان لازم تأخذه بعين الاعتبار. من ناحية الإيجار فرق شاسع بين لما تعيشي مع شخص
أو تعيش لحالك. إيش النصائح اللي ممكن أعطيها لشخص يحب يعيش مع زملاء السكن؟ أهم شيء لما تعيشي مع زملاء السكن هو أسلوب التواصل، وإنك تكوني صريحة وصادقة معاهم من البداية. لو في شيء بيزعجك ولا عندك توقعات معينة، يعني مثلا المسلمات ما يشتوش أولاد في البيت، أو ما يشتوش حفلات ومثلا خمر وأشياء زي كذا، لكن لازم من البداية قبل ما تدخلي في البيت أو تجيبي زميلة سكن لازم تحكوا في هذه المواضيع، علشان أنتوا الاثنين عارفين أنتوا إيش تتوقعوا. ثاني شيء هو الاحترام. من أهم المكونات في العيش مع زملاء السكن هو الاحترام. احترمي الشخص الثاني بتجاربه، بحياته، بأسلوبه، باختياراته، بشو ما كان يكون، كيف حياته هو بكيفه، وانتي كمان بيحترمك لو تحترميه. النقطة اللي بعدها هو انه لازم تكوني متفهمة. لازم تكوني متفهمة إنه الناس تربوا تربية مختلفة عنك، وتجاربهم في الحياة مختلفة عنك، فحتى أسلوب الحكي ممكن يكون مختلف، أسلوب التواصل حيكون مختلف، أسلوب حل المشاكل حيكون مختلف. فحاولي إنك تحطي نفسك في مكان الشخص الثاني علشان تقدروا يعني شوية تفهموا بعض بطريقة أسهل. لو قدرتوا تطبقوا هذه النقاط إن شاء الله راح تقدروا تعيشوا بسلام على الأقل. أنا راح أنزل سلسلة عن الحياة مع زملاء السكن، فراح أنزل فيديوهات عن كيف تحافظوا على نظافة البيت، كيف تقسموا الفواتير، والإيجابيات السلبيات العيش مع زملاء السكن. فإذا حابين تشوفوا زيادة وتتعلموا عن الحياة مع زملاء السكن فتابعوني. إذا استمتعتوا بهذا الفيديو وتعلمتوا أي شيء مني لا تنسوا تعملوا لي لايك، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو الجاي. باي.